السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. toujours معكم صفحة اثاث ثقة. جينا اليوم وجبنا لكم جديد، وفقنا الله عز وجل، كملنا الاشغال تاعنا تاع ال showroom في الطابق الاول، الحمد لله يا ربي. Bon، نقترح عليكم هاد la table فيها quatre chaises، فيها quatre chaises، la table بال bois فيها quatre chaises bien finies خوتي. هاوليك الكرسي تاعها كيما راكم تشوفوا، هاوليك حاجة solide بزاف bien finie ثاني، هاو كي تريح خوتي، حاجة ما شاء الله. هاد la table خوتي تسوى 7 ملايين و400 وتعبكم فيها ماشي مشكل خوتي. même تانيك عندنا هاد le bahut حاجة bien finie خوتي كيما راكم تشوفوا، حاجة شابه بزاف. هاوليك même تانيك فيه quatre tiroirs في ال bois، حاجة شابه بزاف، حاجة bien finie، حاجة متقونه خوتي. هاد le bahut يسوى 9 ملايين و400 ونساعدوكم فيه ماشي مشكل. عندنا ثاني هاد l'armoire خوتي اللي تشوفوا فيها في ال bois، حاجة شابه بزاف، فيها quatre étagères بالزجاج، فيها une porte من تحتها كما تشوفوا فيها. هذه خوتي دير 3 ملايين و500 ونساعدوكم فيها ماشي مشكل. même عندنا هاد ال porte-manteau راك تشوفوا فيه في ال bois، حاجة bien finie، حاجة شابه، حاجة solide، علق فيها واش تحب، قادر بنادم تحققوا هنا خوتي. المهم خوتي زورونا في صفحة اثاث ثقة، وكل يوم ان شاء الله نحط لكم جديد، وربي يحفظكم وبارك الله فيكم. سلام.